صباح الخير. خلصت لجنة المال والموازنة جلستها المسائية امبارح بإقرار موازنة رئاسة الجمهورية، وبلشت بدراسة اعتمادات رئاسة الحكومة اللي حتكفيها اليوم مع موازنات الصناديق والهيئات التابعة لها ووزارة الدولة. وكانت أفادت معلومات صحفية إنه رئيس الحكومة سعد الحريري عم يسعى ليقر مجلس النواب الموازنة ب 30 حزيران، على إنه تبلش الحكومة بتنفيذ مقررات مؤتمر سادر بالأول من تموز. نفى وزير المال علي حسن خليل بتصريح له على مواقع التواصل الاجتماعي اللي انحكى عن انه المدير العام للجمارك بدري ظاهر بعت له النتائج دورة خفر الجمارك ليصدرها، ووضح انه اعلان هالنتائج بيتم بين المدير العام والمجلس الاعلى وبيبلغ فيها الوزير بعد ما تطلع. وقال خليل: انا ما بتدخل بالنتائج والاسماء، بس اعطيت التوجيهات بضرورة الاعتماد الدقيق على العلامات. دعا رئيس الحزب الديمقراطي اللبناني النائب طلال رسلان كل الحزبيين والمناصرين لما ينجروا لإثارة النعرات الحزبية والطائفية وما يلجأوا للشارع رغم بشاعة اللي صار والانحراف الواضح من القضاء المختص. وكانت أفادت معلومات صحفية أنه مناصري الحزب قطعوا الطريق الدولي على جسر المديرج وصوفر احتجاجا على إخلاء سبيل مطلق النار بحادثة عين دارا الأخيرة، بالوقت اللي بقي الموقفين 3 تابعين للحزب رهن التحقيق. وكان وقع أشكال ببلدة عين دارا ب10 حزيران بين عمال الكسارات وعناصر من البلدية. اعتبر وزير الخارجية السوري وليد المعلم أن الحكومة اللبنانية هي المقصرة بالتنسيق مع الحكومة السورية بموضوع النازحين ومش العكس، وقال: عم نقدم كل التسهيلات لرجعة النازحين وعم يتهمونا بعكس هالشي، ونحن منفتحين على التعاون مع الجهة اللبنانية وملتزمين باللي اتفقنا عليه مع وزير النازحين اللبناني صالح الغريب، ومنسهل مهمة مدير عام الأمن العام اللواء عباس إبراهيم. وكان أكد السفير الروسي بلبنان ألكسندر زاسبيكين بحديث تلفزيوني أن المبادرة الروسية لرجعة النازحين السوريين بعدها قايمة، وقال: اتفقنا لتعزيز الجهود بهالمجال مع أنه مش الكل موافق على المبادرة وما في تشجيع غربي وعربي لتنفيذها. دوليا أسقط الدفاع الجوي للحرس الثوري الإيراني فجر اليوم طيارة تجسس أمريكية مسيرة بعد ما اخترقت الأجواء الإيرانية بسواحل محافظة هرمزكان بحسب وكالة فارس الإيرانية. وأفادت العلاقات العامة للحرس الثوري ببيان أنه الطيارة هي من نوع جلوبال هوك. قالت الأمم المتحدة إنه أمين العام أنطونيو غوتيريش ما عنده الصلاحية ليعمل تحقيق جنائي بمقتل الصحفي السعودي جمال خاشقجي، فهالشي بيطلب تكليف من جهة مختصة أو قرار بيعتمده مجلس الأمن الدولي. ولفتت إلى أنها استلمت التقرير اللي طلع عن مقررة الأمم المتحدة أغنيس كالامار وعم تدرسه، وغوتيريش أكد مرات كتيرة على ضرورة محاسبة المسؤولين عن هالجريمة البشعة. من جهته أكد وزير الدولة للشؤون الخارجية السعودية عادل الجبير إنه تقرير كالامار في تناقضات وادعاءات مش صحيحة، والجهات القضائية السعودية هي وحدة مختصة بالنظر بهالقضية، وقال: منرفض أي محاولة للمس بالمملكة. وكانت كالامار قالت بتقريرها أن طلبت التحقيق مع ولي العهد السعودي محمد بن سلمان بقضية مقتل خاشقجي بالقنصلية السعودية بتركيا، وقالت أنها توصلت لأدلة موثوق فيها بتربطه بالقضية. معلومة وخبرية: كشفت شرطة هانتنغتون بارك بجنوب كاليفورنيا الأمريكية عن رجل شرطة آلي مهمته مكافحة الجريمة وحفظ الأمن وتسهيل مهمة ضباط الشرطة بالمنطقة. وبيتجول الروبوت اللي اسمه OHB روبوكاب بهدف مراقبة وتمشيط بعض مناطق المدينة مثل الحدائق والبنايات، وبيقدر يبعث لقطات مصورة لقيادة الشرطة لتعمل استجابات آمنة وسريعة بحال صار أي حادث أمني. ختام الموجز، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب على يوتيوب ولايك لصفحتنا على فيسبوك.